مشاهديني ومتابعيني في كل مكان، متابعي تلفزيون الطبعة الأولى، معكم صحفية وإعلامية في تلفزيون الطبعة الأولى مساعد. هنا من مكان الحادث نفق زقازيق كما انتم شايفين مكان الحريق. سألنا شهود عيان، محدش لغاية دلوقتي عارف ايه السبب. كان سيجارة، أسباب كتيرة محدش عارف طبعا ايه السبب. النظرات دي بيتهموا طبعا سكة الحديد بالإهمال. زي ما انتم شايفين الدنيا عاملة ازاي. الصحفيين بيصوروا مكان الحريقة دي حدثت قبل ذلك في منطقة اسمها التسعينات، الزقازيق برضو نتج عنها حرائق زي كده بالظبط. وادي المتضررين اصحاب المحلات بناء على كلامهم في طبعا التزامات واقساط. يعملوا ايه؟ هيدفعوا منين الاقساط والالتزامات اللي عليهم؟ دمار طبعا. كان متواجد امس محافظة الشرقية تفقد الموقع. حاليا دلوقتي البائعين واصحاب المحلات المستأجرين متضررين. تم التحدث مع بعض الاشخاص قائلين سوف يتم دفع ايجار محلات شهريا 5000 جنيه، تتعدى 5000. هيجيبوا منين طبعا بعد ده كله؟ ربنا يعوض عليهم طبعا. في نهاية كلامهم قايلين حسبي الله ونعم الوكيل. شكرا لكم. كان معكم صحفية وإعلامية الطبعة الأولى رودي سامي.